جوج انواع. كاين نوع اللي كيبولوا في الليل من الصغر ديالو، يعني ملي تزادوا هو تيبول، وكاين وليدات تيقطعوا عامين ولا 3 سنين وكيعاودوا يرجعوا لذاك البول. الخيب هو هذاك الوليد اللي كيكون قطع البول، يعني مبقاش كيبول في الفراش. بالنسبة للاخرين اللي من الصغر هو تيبول، العلاج بسيط، تيكون غير مشكل l'habitude ديال الولف، يعني بحال هذوك الدراري الصغار خصكم تتعاملوا معاهم بشكل مختلف. نجيو للحالات بجوج. الحالات بجوج، الحالة الاولى اللي الولد كيبقى يبول من الصغر ديالو هو كيبول ما قطعش، هذاك مرة مرة كيخصو شوية الغوات و le régime اللي نهضر عليه من بعد، ماشي الضريب، d'accord؟ surtout الا كان الولد شوية اللي باسل شويه، ولا كان ولد عادي غوات يكون بشويه، ويكون surtout واحد التربية نفسية نهضر لكم عليها من بعد. بالنسبة للوليدات اللي كيكونوا قطعوا البول وكيرجعوا، غتعرفوا بان 100% هذاك راه مشكل نفساني، غالبا عنده شي مشكل اللي خصكم نتوما الاباء والامهات تقلبوا عليه، راه ماشي الطبيب اللي يقلب لكم على المشكل اللي كيعاني منه الابن ديالكم. الابن ديالكم ممكن يكون عنده مشكل في الخصم، ممكن يكون عنده مشكل مع الاصدقاء ديالو، ممكن يكون عنده مشكل معكم نتوما les parents، ممكن يكون عنده مشكل مع خوه ولا اختو. donc هذاك المشكل تيرد الغدايد فيكم نتوما باش بداك البول، لانه داك البول كي déranger كم نتوما لداخل. في 99% هادشي اللي كيوقع كيكون المشكل نفساني. donc نتوما خصكم تعرفوا منين جا داك المشكل، تقلبوا في الوسط ديالو. الا ما لقيتو والو بينكم وبينه، donc ممكن يكون بينه وبين الاصدقاء ديالو، خصكم تبحثوا وتعرفوا منين جاي. الا ما لقيتو والو، هادشي كيخصو يكون متوازي مع واحد le régime خصو يدار، اللي هو انكم خصكم تحيدوا ليه السوائل. السوائل تحيدوا كاملين من 6 العشية الفوق، بلا الماء بطبيعة الحال، غير الماء يتعطى بشويه، ما تعطاش، يعني ما تحاولوا ما تخليوش يشرب بزاف. هنا كتعرفوا كاين بعض الاطفال اللي هادو اللي كنقول لكم انا ماشي بخاطرهم اللي كاين. هنايا فاش ندوز للشق الاخر باش تعرفوا la différence بين حاجة وحاجه. اول حاجة هي المسائل النفسيه، خصكم تقلبوا علاش، تعرفوا المسائل النفسيه. كنجيو المشكل الزوج. المشكل الزوج خصنا نحيدوا المسائل العضويه، يعني خصكم تمشيو عند الطبيب تشوفوا النبوله ديالو واش مزيانه، واش ماشي نبولات صغار، دوك النبولات الصغار اللي كيتجمعوا على نبوله وتهبط البول بلا ما يشعر ال bébé ولا الوليد ديالكم، ولا السكر الله يحفظ، ولا كاين امراض ديال الغدة النخاميه، ولا كاين مثلا امراض ديال الغدة الدرقيه، حتى هي تقدر تكون في l'âge صغير اذا كان شي مشكل يعني géné، حيت ما تكون حتى حاجة من هذا الشيء. حيتو المشكل النفسي، ديك الساعات le régime تينفع. كنديروا هاد le régime اللي قلت لكم، ما كاينش السوائل وما كاينش الحلاوة من 6 للفوق. الحلاوة من 6 للفوق ممنوعة نهائيا، يعني شي حاجة فيها السكر تحيد له. الحوايج الحلوه، les pâtisseries، هذوك كاع الحاجة اللي حلوه، les pâtes وداكشي بلاش.